أنا ما عم بسمع كلمة يا رب. يا رب يا رب يا رب. يا رب. لك قلبي انتبه بابا، انتبه، روح انتبه. خلص خلص، وين عم تدفشها؟ شو؟ يا رب. يا يا يا. برافو. يا رب. برافو. يا رب. ما شافتني، ما سمعت صوتي. سمعت صوتك انا وعم تقول يا رب يا الله. انت ما سمعت صوتي، ما صوتي ولا لا؟ ايه ما صوتك. الله. يا رب. برافو. يا رب. خلص رادي. بس بابا واحد اثنين ثلاثة أربعة. ماما خلصت. أنا عليت. خطأي. 10 مرات؟ 10. إيه لا بابا كثير، 10 مرات. مرات. لا yes. شو ما عم تقول يا رب؟ يا رب. رادي لا تنسى. يا رب. يا الله. وين بدك تشوف حالك؟ على الكاميرا. على الكاميرا؟ إيه. يا رب. إيه خلص خلص، شو بدك تساوي؟ تدفشها لوين؟ وقفها. يا رب. الله. يا رب، قالت يا رب. بعرف، بس أنا كمان عم أقول الله. هذا اسم لرب العالمين بابا. يا رب. أيوة. يا رب. قول يا كريم. يا كريم. يا الله. يا الله. انتبه وين عم بتنط رادي. طيب. ايه مو تطلع. انتبه وين عم تطلع، ها شفت شلون؟ يا رب. انا بحط لك اياها هون وانت تطلع اطلع. لا خليها هون. هون؟ على الدرجات؟ ايه انت بدي اشوف حالي. شلون بدك تشوف حالك؟ هيك؟ ايه. يا. خلص يلا.